السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حبايب قلب الطيبين، شلونكم؟ شو اخباركم؟ رجعنا وياكم في فيديو جديد. اليوم من خلال هذا الفيديو راح نعرف، طبعا نعتذر على التأخير بنشر الفيديوهات لأسباب خاصة. من خلال هذا الفيديو حبايب قلبي راح نعرف طريقة إنشاء فريق RP والانضمام إليه، وكذلك من خلاله راح نشوف ونفتح ونشحن Royal Pass M18. فحتى ما اطول عليكم، اتمنى شكو واحد شاهدنا يحط لنا like للفيديو، يشترك بالقناة، يفعل جرس الاشعارات. هسه خلينا نروح نشوف الفيديو. نعم حبايب قلبي، قبل لا نروح نسوي طريقة انشاء فريق RP، خلينا نفتح ال Royal Pass ونشوف شنو السكنات داخل ال Royal Pass. طبعا ال Royal Pass نزل ان شاء الله اليوم او البارحة بتاريخ الساعة 5 فجرا ان شاء الله نزل، واليوم راح نفتحه ونسوي انشاء فريق RP. طبعا شلون تستخدمون بطاقة الخصم؟ تجون على المخزون منا وتلقون البطاقة خصم هنا، اللي هي بطاقة خصم Royal Pass اللي حصلتوا عليها من خلال الفريق او انشاء او مزايا الشراء الجماعي. هسه ندخل على Royal Pass، شلون تستخدمونها؟ تجون بعدين على تمت الترقية بالبطاقة، هاي شايفينها اللي هي تحت على اليمين، نضغط عليها راح تظهر لنا بهذا الشكل. بالنسبة للاشخاص اللي اشتركوا بمزايا الشراء الجماعي عن طريق ابو ال 900 او ابو ال 600 او ابو ال 300 او ابو ال 200، اذا ابو ال 200 تختارون على البطاقة اللي على اليسار، اما اذا ابو ال 900 فتختارون على البطاقة اللي هي على اليمين. فانا راح اختار اللي على اليسار ام ال 300 وادوس عليها انفق بطاقة وادوس موافق، راح يظهر لي بهذا الشكل. ومن خلال هذه الطريقة قدرت استخدم البطاقة وفتح ال Royal Pass. هسه مثل ما تشوفون، افتح ادوس الجمع، حصلت على زي المستوى الاول، طبعا اللي قبل فترة نشرناه تسريبات، وكذلك skin سلاح الميني، صراحة حلو، قريب على skin الثلجي. شنو رايكم بهذا السكنات؟ ومثل ما تشوفون هسه حبايب قلبي قدرنا ان نحصل على ال Royal Pass او نفتح ال Royal Pass M18. طبعا السكنات مثل ما تشوفون، السكنات كلش حلوة داخل ال Royal Pass. هذه حقيبة الظهر، وكذلك هذه الرقصة مثل ما تشوفون قدامكم، وايضا راح تكون هذا skin مجاني، اللبسة صراحة كلش حلوة. وايضا راح نشوف هذه الرقصة ال mythic الخاصة باللبسة RP 50. خلينا نشوف اللبسة، لبسة ال RP 50. طبعا راح تكون هنالك لبستين، هذه اللبسة البناتية. اكتبوا لي بالتعليق شنو راح تختارون، هذه اللبسة البناتية ولا اللبسة الولادية الثانية اللي هي هذه. صراحة الاثنين حلوين، مثل ما تشوفون كلش حلو هذا ال skin، وكذلك هذه skin لبسة البناتية ايضا حلو ومميزة. شنو رايكم حبايب قلبي؟ هسه خلينا نروح نفتح او ننشئ فريق RP من خلاله نحصل على مجموعة من المكافآت. طبعا هسه شايفين اللي على اليسار اللي فوق 2 يوم، فوق الاثنين يوم، ال package او الصندوق اللي ظاهر عليه علامة تعجب، اضغط عليه راح ينقل لهذا المكان اللي هو من خلاله تسوون فريق، انشاء فريق RP. مثل ما تشوفون ثاني وحدة تضغطون عليها راح يظهر لكم بهذا الشكل. شايفين هذول الاسماء هذول، بعد ما انتم تدوسون عليه راح على اسمائهم او الصور مالتهم ال profile راح ينشئ فريق او راح تنضم فريق. اما اذا دست انشاء فريق فراح انت تصير او يصير فريق خاص بيك. فنرجع حتى اعلمكم الطريقة الثانية شلون تدخلون عليه. الطريقة الثانية اللي من خلالها تقدرون ايضا تسوون انشاء فريق RP وتنضمون اليه او تدزون دعوة من خلال هذه الصور. شايفين بالاحداث اللي هو هذه صورة الاحداث او صورة فعالية انشاء فريق RP، نضغط عليها راح ينقل لنا لهذه المكان قبل، وهنا تدوسون انشاء فريق. مثل ما تشوفون انا راح ادوس انشاء فريق، بهذا الشكل انا قدرت اسوي فريق خاص بي اني. فطلع لي هسه هذول، طبعا هذول اللواعيب كليتهم الموجودين عندي وكذلك الاعضاء الموجودين بالعشيرة مالتي. فانا راح ادوس دعوة فورية حتى يدز للاصدقاء بشكل عام كلهم شلع قلع. فمثل ما تشوفون، شنو رايكم حبايب قلبي بهذه الطريقة؟ طبعا كلش حلوة. اما المكافآت اللي تحصلونها مثل ما تشوفون. هذه المكافآت الفوق اللي هي هذه البطايق وقسام صندوق الامداد تحصلون عليها بعد ما يكتمل اعضاء الفريق. اما المكافآت اللي تحت اللي هي هنا هذه، طبعا هذه تحصلون عليها بعد ما يصعد مستوى ال RP مالتكم انتو وفريقكم. اما المكافآت اللي على اليسار، طبعا هذه مال خادم، مثل ما تشوفون انا اقدر احصلهم بعد ما اسوي فريق. طبعا انتم ايضا تقدرون بمجرد ما تنضمون الى الفريق. فخلينا نجمعهن ونشوف شنو المكافآت. بعد ما يوصل الخادم 8 مليون مشترك او مفعل Royal Pass، راح احصل على الصندوق الاخير. شنو رايكم؟ طبعا من هنا تدوسون عرض، راح تشوفون الاعضاء اللي داخل الفريق مالتكم. مثل ما تشوفون هنا حبايب قلبي، الفريق او الفريق مالتكم يتكون من 20 شخص، من 20 شخص وانتو او 19 شخص وانتو ال20. طبعا هاي علامة تعجب راح تبقى اكيد موجودة لحد ما تنتهي الفعالية. فحبايب قلبي، هذا كل ما كان بالفيديو، اتمنى نال اعجابكم. لا تنسون دعمكم باللايك والاشتراك وتفعيل جرس الاشعارات ليصلكم كل ما هو جديد. انتظرونا فيديو جديد.